Sûr sûr، توحشتك، هذا ما كان. Dans ce cas روحي عند بابك العزيز، هو اللي يمد لك 50 مليون. اسمعني مليح، تقعد معايا في التليفون غير تلحق الحدود تلقى صاحبنا يستنى فيك، فهمت؟ ما نسحق حتى غلطه. سي خالد ما يحبش الحشرات. خلاص ما تقلقش روحك، نقيت كل شيء. كيفاش نقيتي كل شيء؟ Désinfectيت وغسلت كلش. فهميني كيفاش درتي. نشا للنظافة العميقة بأقوى تكنولوجيا ألمانية، يتغلغل أعمق لإزالة أعمق البقع بلا ما يتلف القماش. تابعوا مسلسل يما برعاية أوريدو. أوريدو، عيش الإنترنت. اش كاين؟ مشكل في ال démarrage. عاود. واش كاين؟ ما شكيتش تنوض، المشكل في ال démarreur. خاوتنا سمحونا، désolé، عندنا petit problème، ال car طاحت لنا en panne، الله غير سمحونا. Oh, comment ça se fait ça؟ لا لا، ان شاء الله دوك tout de suite دوك نفريوها ان شاء الله. اه non. ما تقلقوش ما تقلقوش، دوك نعيط لهم وما يفريوها لنا، ماشي مشكل. يطول. Mais ان شاء لا، الله. إن شاء الله ما يطولش. Réservation تاعنا. لا لا، ان شاء الله. كاين ناس عندهم des rendez-vous، كاين، واش بيكم؟ يعطيك الصحة كي حطني سي خالد. ولا مزيان ولا. سي خالد حاب تقول لك شي حاجة؟ اللي درتي اليوم ما عجبنيش. خير؟ دخلتي عليا وقلتي باللي عندي اجتماع وحكاية على السكرتاريا، تما راكي مليحه، بصح كون ما كنتيش تقرعجي وتسمعي وتصنتي ورا الباب ما كنتيش على بالك باللي راني حاصل معاها. صح، عندك الحق. ما تزيدش تعاوديها. اسمح لي سي. Allô، oui، وصار لنا problème هنايا، ماذا بينا تبعتوا لنا deuxième car. Oui، انا في طريق الحداده. Oui، OK، صح. Bon، ان شاء الله راهي فرات، الحمد لله. دوك واحد ساعه، ساعة ونص هكذاك ال maximum. ما تقل ما كاش problème كاع، يعطيك دوك نفريكم كاع شغلاتكم، ماشي problème. En plus de ça دوك on fait le possible باش كاع تلحقوا في الوقت. روحي لهنا اللي مواليك ما رباوكش. وش بيك ماني؟ كيفاش وش بيا؟ جاية نص الليل جايبك الراجل في الحومه والناس تشوف. ماني هذا خالد اللي نخدم عنده في الشركة. يسمى خالد بن وليد. انا نامنوا باللي ما عنده والو مع بنتي. واش يقولوا الناس؟ واش يقولوا انت عازبه مازال ما زوجتيش؟ ماني كل وحده ولاتي بشغله والله ما مسامعين. يا وشغلهم يعسوا فيك وانتي صاحبتك، فهمتي؟ ماني جيران يسمعوني غير انا كي راني نعيط، يعني ما شافوش التبهديل اللي دارتهم لي. اخرجي عليا يا وجه التبهديل. بهدلتيني كيما خلاتو يما كملتيه انتيا يا التبهدايل. يا ربي وش درت انايا اللي قبلتكم عندي؟ يا ربي طلعوا لي la tension هاد البنات حين يقتلوني. استغفر الله استغفر الله يا ربي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله. وش راح ندير معاهم يا ربي؟ كيفاش نديروا؟ كيفاش نديروا؟ اخويا ان شاء الله حنا دوك الفريق. Non شوفي ديروا فيك confiance في l'agence تاعنا، حنا مانيش طول يا خو. خويا واحد ساعة هكذا، ساعة بزاف خونا يا خو. Possible تاعي انا ماذا بيا راكم كاع، ماذا بينا ما كاش problème معاكم، mais الله غالب واش راح نديروا راهي en panne. مالك احكي لي. تخادي بيا شتي واش دارت فيا parce que حط لي خالد. بصح حطك بطونوبيل؟ لا لا non، حطني ب hélicoptère. La question تاعك ما بانتلكش جاتك normale زعما. Bien sûr حطني بطونوبيل. اي ملاتك الشح فيك، voilà تستهلي. وانا كي حاسبه روحك في الترك واقيلا. ما فهمتش حاجة. انا المسلسلات اللي تشوف فيهم هادو ما اثروش فيها شوية شوية. يا حسرة استغلي والله ما تحشمي، والله غير درت لي تبهديل هنا في الحومه، الناس قاعدة تخسر فيا، انا كانوا قادريني هنايا. ها؟ من اللي استقبلتكم هنايا بهدلتوني، ما خليتونيش وين نحط راسي، والله غير تموتك على يدي، غير نقتلك، غير تشوفي واش ندير فيك. لا ما رباوكش مواليك انا نربيك، نوريلك، جايتني في نص الليالي ما تحشميش. ها وجمره قادري روحك. ادخل. الحمد لله يا ربي يا ربي. ما حكموكش؟ تاع الصح ما يحكمونيش، زادوا فيريفاو لقاوني باهي وظهروا ناس ملاح، والله كثر خيرهم وصلوني حتى لهنا. الحمد لله الحمد لله. راك جيعان نحط لك تتعشى. يا ربي هباك خفت قريب مت. ربي يخليك ربي يخليك. هباك لو كان ما جيتش وكان راني مت. Enfin راهي جات البيس دوكا هكذا رفدوا كاع يتيك ال bagage وتفضلوا. Enfin Oui. C'est سفيان. فريتها. Tout va bien. C'est bon, c'est réglé. نظام نتكل عليك انا ماني صحيت. هيا تهلا. مالو؟ اهلا سي خالد. علاش ما راكش ترفد؟ اسمح لي سي خالد، والله ما فقت له، كنت نهضر مع ديك اليوم. démarra ال bus؟ وصلت البيس اللي بعثها لنا سي سفيان، ركبت les clients ودوكا رانا في الطريق. ايوا كيفاش هذا؟ هذا هو الصراط سي خالد، انا نقول لك غير الحق. معليش، المهم يكون نتوما لاباس وسلامات، وتشوف les voyageurs كش ما خصهم. كي تصلوا عيطوا لي. ما تقلقش روحك سي خالد، حتى les clients راح لهم بزاف، دوك رانا bien الحمد لله. طريق السلامة. بارك الله فيك سي خالد. ربي يسهل. يعطيك الصحة سفيان. أنا الحاجة اللي ما فهمتهاش، يماك نهار الأول كي جيتي ما كلاتني بالتليفون، ودركا ما كان والو، وعلاش عم بالها تزوجتي؟ صح ماني عندك الحق. لا كاش ما صرالها؟ والله ما على بالي، ان شاء الله خير. ان شاء الله يا بنتي، ولا راني محيره عليها. صباح الخير عليكم. صباح الخير بنتي، راكي تدوري غير هنا ولا كي خارجه؟ راني خارجه ماني. وشنو؟ تخرجي في هاد الحالة؟ اسمعي، انا ما عنديش بنات يخرجوا عريانين. واش بيك ماني؟ ما كيش تشوفي مليح، مانيش عريانه. ما كيش عريانه، انت راكي تشوفي فيها لابسه. ماني انا في 2020 تخرجي برا تشوفي البنات كيفاش راهم لابسين تحيري. انا ما على بالي ni ب 2020 ni ب 2030، انا على بالي باللي البنات اللي خرجوا من داري يخرجوا كي رجال لابسين ومقادرين رواحهم. ايا خرجي عليا وروحي نحي هاد الحوايج ولا نحرقهم فوق ظهرك. ماني شحال تحبي تزيدي عليها بصح. اخرجي، راح تهبلوني. انت تاني مولفه تلبسي هكذا. نلبسها. اخرجي عليا يرحم والديك. انت تاني والله غير هبلتوني من اللي جيتو عندي. في ألف طريقة تواجهي فيها البقع. بقع صعبة وما بتنشال، بقع عميقة وما بتروح. شو ما صار عندك طريقة واحدة. نشا للنظافة العميقة بأقوى تكنولوجيا ألمانية يتغلغل أعمق لإزالة أعمق البقع بلا ما يتلف القماش. لأحسن نظافة. يما هادو كاع دراهم. خصوك شوية. شوية ماشي بزاف، ماشي بزاف. ماشي مشكل، نحسبهم كامل ونمدهم لك. لا لا، déjà راني نضارب مع ماما على جال كاع الحوايج اللي نصرف عليهم، نزيد ندخل بحوايج تقتلني. بلوكات وش بيها؟ باقي الغبطيها باين. صراحة. طاكسي. ساره رستم. اطلعي اطلعي، activez activez activez. أباك يعني مدوخ كاع. كاش منها رستم. ساره شحال عندي ما شفتك؟ شحال؟ واحد 3 سنين 4 سنين هكا. واش راكي ديري هنايا؟ واش جابك؟ جيت نحوس على خدمة صبحيه كاع وانا نحوس على خدمة. واش من genre تاع خدمة؟ l'essentiel نلقى خدمة، راني في حاله كون نحكي لك يا رستم. فهمت، تحكي لي نروحو نشربوا قهوة نريحوا نصرو، احكي لي كلش وبالك نقدر نعاونك وين على بالك. ما تدري بصح توصلني للدار. bien sûr نوصلك، taxi pour rien بصح تخلصي course. صار عمرك ماهيش مآمن. هز فين؟ علاش ما تهزش؟ علاش؟ وين يكون راه هذا؟ نعيط له الدار مالا. الو. لا خاصني غير انتي درك. الو رستم ما غبرت شوية، معليش تولي تخم. bien sûr نكسر هذيك السمان طلع من عندي. هكذا ça va؟ très bien. قولي لي كيفاش؟ واش تزوجتي ما تزوجتيش؟ لا مازال، مازال مكتوب ربي مازال. خلينا باينة بلي كي تكبري ولا لازم لك واحد بو مليار ولا parce que بعدا كيما انت ما كاش كيش ما تزوج. انا تعرفني هكا رستم؟ قلت بالك ما تبدلش على بالك، toujours le même والله. صحة. وانت؟ انا تزوجت ولا ما تزوجتش؟ نتزوج. انا شوف لميت شوية دراهم مشيت كروسه، دوك بشوية شوية نزيد نلم شوية دراهم نشري دار، ومن بعدين تلاقيت بوحده زعما كيما انت هكا زعما capable نتزوج. فيها خير ان شاء الله، فيها خير. sinon داركم واش راهم؟ ça va لاباس. وانت يا بابا كيماك خاوتك في احكي لي. ça va راهم bien الحمد لله. شنو هادي ça va؟ هادي ça va هادي ما امنتهاش. واش كاين؟ كش ما خصهم حاجة؟ كش ما عفسه؟ احكي لي راني هنا نعاونك. هربت من دارنا رستم. هربتي من داركم؟ عباك ماشي حاجة خفيفة هادي هربت من دارنا. على بالي صراو لي مشاكل بزاف في الدار وعلى بها لقيتني نحوس على خدمة. كان عليا نهرب من الدار، ما غالب. بصح قوي تسحقي حاجة نقدر نعاونك باش نهضر معاهم ماكش من. شوف دوكا انا تلاقيتك دوكا ما نقدرش نحكي لك كلش دوكا، فهمتني؟ دوك ان شاء الله مع الوقت انا حنحكي لك وكاع حتفهم bien l'histoire. واذا صحك حاب تعاوني لقى لي خدمة، هذا ما كان. خدمة ايه. وين رحتي؟ ما كان والو. وين شفتي؟ حطيت les CV تاعي un peu partout، بصح راك تعرف كاع يقولوا لي روحي نعيطوا لك نعيطوا لك، ما على باليش. عباك راني مسحقه دراهم، راني هاربه من دارنا، راني عايشه عند طفله صاحبتي، والله ما هي سهلة. شوفي دوك الخدمة لازم نشوف دوك انا شنو نقدر ن proposer دوكا، ولا ما نقدر ن proposer لك خدمة هي مليحة. شوفي déjà شو تخدمي عند روحك، تخدمي وقت ما حبيتي وتخدمي مع من حبيتي. اللي هي طاكسي. اوه بصح رستم ما نعرفش نسوق طاكسي. نعلمك طاكسي باش راني هنا يا روز، نعلمك تسوقي طاكسي. وطاكسي ماشي مديور للرجال. لا لا. دوك انت منا لازم نخدم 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 ومن بعد طاكسي ما عجبكش طاكسي. عندي واحد صاحبي ministre. نقدر نشوف لك poste تاع directrice. واش قلتي؟ راك تمسخر بيا والله ما تحشم. شوفي روحوا القهوة نديروا فيها قهوة وخمي بالك تساعدك. عطيني قهوة مليحة باش نكونوا à l'aise باش نقدروا نقصوا ياك. راتيتي هذه لازم تهاون. ميرسي. دير فيها كارو. بصح هو وين راني هنا؟ علاش جبتوني لهنا؟ ما تخافش، راك 2 مترات على داركم. قلنا واش انا حابين نعرفوه وروح ربي يسهل عليك. كيفاش نقول لك؟ علاش واش راك حاب تعرف؟ علاش واش راك حابني نقول لك؟ الغبرة اللي كانت في جيبك منين جاتك؟ شريتها. شريتها من عند من شريتها؟ ما نعرفوش. جبد التليفون، جبد التليفون. دير صبعك. هذا تعرفوه؟ ما نعرفوش، لا. وهذا؟ ما نعرفوش، ما نعرفوش، ما نعرفوش، انا ما نعرف حتى واحد. كيفاش ما تعرفوش؟ تحرش بينا. هذا مشي لا في التصويره هنايا، لا متصور معاك انا في التليفون. اهدر. حبس. طلقوا يروح. كيفاش؟ طلقوا. حضرات. دوك. صح. ايمن، حبيت نسقسيك. حكمنا صباح بلا ضرب، حبيت نفهم برك علاش طلقتي؟ فهمت لي. Et pourtant كنت قادر ن insister عليه ويمدنا بزاف حفايس. شفت علاش ما نعرفش نخدم معاك؟ انت انسان تهدر بزاف هكذا. راني حكمته وكارديتو في cellule، واش بالفايده؟ Parce que عندنا atout تاع التصويره هذيك اللي كانت عنده في التليفون. وحمزة واش قال لنا؟ قال لنا ما نحتاجوش اللي يبيع بالقرا، نحتاجو راس الكبير. صحيت. صح. لا، هو برا مصيبة، المعالم تاعو راح يرتاح، هو يبقى في ال cellule. دوكا تروح تاني ناكل ساندويتش، تبلع فمك، ماشي تهضر. OK. Oui حضرت، خلاص ماشي مشكل، دوك نعلمهم كم بهاد البالة. قلت لي avant 15، ياك؟ ماشي مشكل، الشكر لك حضرت، مع السلامة. Bonjour madame، à votre service. برا لتحت قالوا لي نجي عندكم الإدارة. مرحبا بك، معليش عندك rendez-vous madame؟ لا، ما عنديش، حبيت نشوف مسؤول. ماشي مشكل، معليش تعطينا carte d'identité مع الاسم الكريم s'il vous plaît؟ إيه. الاسم تاعك؟ نبيلة صحراوي. مدام، فضلك اسمك الله يجازيك. نبيلة صحراوي. يورو معليش معايا فضلك. تفضلي. صح. كما قلت لك، جا البوس رفدهم داهم l'aéroport، طيارة لحقت في الوقت. ما لازم برك ن vérifier كي يلحقوا est-ce que l'hôtel حيستكلف بهم comme il se doit، ومن بعد عندهم les escales، كي يديروا les escales يلزم نتبعوهم ثاني في les escales باش نشوفوا comment ça va se passer، mais normalement ça va bien se passer. صباح الخير عليك. صباح الخير سفيان. صباح الخير سفيان. Ça va؟ روح دقيقة، نحتاجك. تفضلي. ريحي ريحي. قلت لي اسمك؟ نبيلة صحراوي. واش حقي نبيلة؟ أنا نحتاج ورقة تثبت باللي كنت هنا في الحبس. قالوا لي تقدر تعاوني ندي بها دار. وانت زعما هكذا بلي كنتي عندنا هنا؟ أنا عمي جوزت 10 سنين. بصح قولي لي دوك شحال في عمرك؟ 50. ايه جوز غدوة ان شاء الله نوجدها لك. ان شاء الله. تفضلي. كتر خيرك. الله يسلمك. غدوة ان شاء الله. ان شاء الله. انا امسي خالد. ال dossier تاع الميزانية تاع اللي فات وين راهو؟ كملتو ومديتو لل comptable باش يكملوا. وال dossier تاع réclamation؟ تليفونك سي خالد. خلينا من التليفون. الدوسيات جيبيهم من فضلك. محمد خير ان شاء الله يا ربي. مالو؟ خالد واش راك صاحبي؟ صباح الخير سي محمد، الحمد لله. المرأة كنت حوس عليها وقيلا لقيتها لك. منك بصح؟